يسكروا عليك. اش عندك قبل. قول له خلص ال live ونجي، بصح ما عندناش اللي هي ثم، عندنا خصنا هنا في الصاله. ايه بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الزبائن الكرام متابعينا الأوفياء، زغبي مفروشات رانا متواجدين داخل ولاية سطيف. عندنا زوج محلات، محل في بوعلوة en face وكالة موبيليس، محل في لاندريولي أمام l'arrêt تاع عين طريق. اطلعوا معنا خاوتنا وطلعوا لنا ال live هذا le maximum. دخلت البضاعة اللي جيتو سقسيتو عليها، كاين اللي بزاف ما لحقوش بها، أي دخلت خاوتنا مرحبا بكم. وكثروا لنا ال partage وبارطاجيو لنا ال live هذا le maximum. الناس شيمينو حاضرين، كثروا لنا ال partage، الله يرحم والديكم. بارطاجيو لنا ال live هذا. كاين بنات عرايس كذا منا من هي خصهم الصوالح هذو، جبنا لهم منهم خلاص وكذا. ارواح وخاوتنا، اي دخلت quantité كبيرة. الدراوات واحد اليومين ثلاث ايام ان شاء الله يزيدوا يدخلوا السلعة هذه. كابا ثاني جاو لقاوها خلاص، راهي توفرت وكاينه quantité. جبنا لكم pack عفسه باهيه، جبنا لكم la roulette هذه، جبنا لكم هذه تاع ال vapeur. اطلعوا معانا، كثرونا ال partage. اللي تكومونتي بزاف بارطاجي بزاف في ال live هذا ال deuxième ثاني نعطيوها كابا. اطلعوا معنا خاوتنا، كثرونا ال partage، كثرونا ال partage، كثرونا ال partage le maximum قد ما تقدروا خاوتنا، قد ما تقدروا. طاقيو طاقيو صحاباتكم كذا، جيرانكم، خوالاتكم، عماماتكم، طاقيو طاقيو العرايس اللي راح يتزوجوا. ارواحوا خاوتنا تهلاو فيكم. الفراش كاين، الغطا كاين، الخرجات كاين. زدنا جبنا لكم séchoir، lisseur، la brosse كذا منا من هيه. ارواحوا خاوتنا نتهلاو فيكم باذن الرحمن. خاوتنا جبنا لكم سيشوار مش normal خاوتنا، السلعة ربي يبارك قوة ما شاء الله، سلعه نظيفة وسومه طرية. في اليوم جبنا لكم deux couleurs، ما كاين اللي ما عجبتهمش ال vert بلال، ال vert ما جبنا لكمش ال vert، قلت لهم ال vert لا لا، جبنا لكم ال rose وال rouge couleur ربي يبارك ما شاء الله. جبنا لكم هذا خاوتنا كيراتين، ها اللي يديروا كيراتين ومنا ومن هيه راهم يحتاجوه هذا بزاف، راهم يسقسيو عليه او خلاص. واليوم راح توفر غدا باذن الله. اليوم فراه متوفر في المحلات الاثنين، في بوعروه وفي لاندريولي. quantité راهي كاينه، ودخلت la brosse هذه اللي تسقسيو عليها راهي متوفرة. دخلت الكابا هذه خاوتنا، كابا فيها عجبتهم، قالت لك كي تعود ما عندهاش بزاف تخليها كيما راهي، كي يعود عندها حوايج بزاف تدير تحل ال fermeture تاعها برك وتديها معها، تاع بحر تاع عراس تاع كذا منا من هيه، جاي الصيف وذاك تحتاجوها. ارواحوا خاوتنا رانا وفرنا لكم. كثروا لنا ال partage، يطلعوا معنا 100 نبداو بلال. كثروا لنا ال partage، كثروا لنا ال partage، كثروا لنا ال partage، بارطاجيو لنا ال live قد ما تقدروا خاوتنا، le maximum قد ما تقدروا. ارواحوا خاوتنا باذن الرحمن نتهلاو فيكم باذن الله، باذن الرحمن. رانا متواجدين داخل ولاية سطيف خاوتنا، نحلوا من 8 لتقريبا وقت المغرب هكذاك. توصيل ما عندناش، نخدموا من السبت للخميس الجمعة ما نخدموش. زيد شنو الاخر اللي عنده استفسار اي سؤال كذا منا من هيه تتفضل، ما بين يطلعوا معنا وما طو راكم تبارطاجيونا في ال live. ربي يحفظكم ان شاء الله. فيريزا اي دخلت تاع مليون، دخلت تاع 700. شوفوا les vidéos الوالا اللي خرجوا اليوم. نكونوا معاكم خفيف ظريف خاوتنا باه ما نطولوش عليكم، ولا ما يحبوش بزاف كي نطولوا. خاوتنا الكابا تاع 140 راهي كاينه، الكابا اللي جاو سقساو عليها الصباح لقاوها خلاص راهي كاينه خاوتنا، راهي كاينه الكابا خاوتنا. ارواحوا نتهلاو فيكم باذن الرحمن. السيشوار راه كاين، lisseur كاين، اللي طلعوا معنا داوين. نزيدو نذكركم خاوتنا، سومه طرية، سلعه ربي يبارك ما شاء الله، بال garantie كذا منا من هي. ارواحوا خاوتنا نتهلاو فيكم. حلي تشوف حبه تاع السيشوار بلا ال rose. ارواحوا خاوتنا دخلوا deux couleurs شابين ربي يبارك، deux couleurs شابين ما شاء الله. خاوتنا كابا هذه ربي يبارك tissu تاعها اقسم بالله غير ما شاء الله ما شاء الله، qualité بزاف مليحة هذه خاوتنا فيها مليحة ب 140. عندك قش بزاف والله من هي تديها تحلي لها ال fermeture تاعها، ما عندكش بزاف خليها كيما راهي باهيه، و même كي تحلي ال fermeture هاك فيها تجي ما تشمات ما تفسد ما تبان ما والو. سلعه ربي يبارك ما شاء الله ما شاء الله. خاوتنا هاو السيشوار هذا في ال rose، حل تشوف حلوا الاخر كامل. ها هذا في ال rose خاوتنا، سخانه ربي يبارك ما شاء الله، قوة هذا ما شاء الله. la couleur هذه حلوة بزاف، وكاينه الروج. هذا غير ب 380 خاوتنا، غير ب 380، 380 فقط. ارواحوا خاوتنا اديو منه، مرحبا بكم، ارواحوا نتهلاو فيكم خاوتنا، غير ب 380، ربي يبارك، بال garantie هذا خاوتنا، بال garantie هذا، بال garantie. ها ها ارواحوا خاوتنا نتهلاو فيكم. dédicace 58 ولايه، dédicace كل الزبائن تاعنا اللي راهم يجيونا من داخل وخارج ولاية سطيف. خاوتنا قلنا سيشوار 380، فيه deux couleurs. ال lisseur هذا 400 الف خاوتنا، 400 الف. ام جاو شافوه البارح عجبهم كذا منا من هي، قال لك زيد جيب لنا منه. خلاص السلعة تاع البارح هي زاد دخلت، فيه deux couleurs، فيه هذه وفيه هذه. la brosse هذه ثاني خاوتنا اللي عجبتكم، هذه 450 الف، فيها deux couleurs ثاني، اي كاينه quantité. هذه deux couleurs، فيها ال rose وال rouge، la gamme تجي كامل بال rose وال rouge. ها خاوتنا هذه 450، qualité من المليحه، collection جديدة 2024. ها كيما راكم تشوفوا ربي يبارك، تحفة تحفة ما شاء الله. هذه 450، 450 lisseur 400، سيشوار 380. بارطاجيونا خاوتنا، بارطاجيونا le maximum قد ما تقدروا، طاقيو طاقيو صحاباتكم اللي رايحين يشريو كذا منا من هي، ما يزربوش، بضاعة راهي كاينه وراهي تدخل كل يوم. قلنا السيشوار، زيدوا ناكدوا لكم، كاين اللي طلعوا معنا داوين، غير ب 380، qualité من المليحه. lisseur 400، la brosse هذه سيشوار، هذه في بلاصة سيشوار خاوتنا، اللي جاية الصباح راح تخدم كذا من هي، راه باه ما تعطلش تمشط وتخرج، على بالهم يعرفوها هذه. ها خاوتنا كابا نزيدو ناكدوكم، هاي كاينه في ال simple، كاينه اللي فيها ال poche، كاينه اللي فيها simple وفيها الديور. هذه ب 140، فيها les couleurs، فيها الموف، فيها ال vert، فيها ال rose، فيها ال noir، وفيها الروج، وفيها ال gris، وفيها ال bleu، وفيها الموف. هذه هاي خاوتنا، هذه غير ب 140 الف، غير ب 140 الف. دخلنا ال pack هذا خاوتنا، هذا فيه هذه la brosse، فيه هذه العفسه، وفيه السيشوار، وفيه ال produit هذا vitamine C. هذه روح حله بينا نشوفها، انا ما شفتهاش كيف في الداخل. هذا خاوتنا درنا له غير ب 1450، 1450 فقط، غير ب 1450 الف. ارواحوا خاوتنا غير ب 1450، 1450 الف فقط. ها خاوتنا واش فيه، ها كيف يجي هذا خاوتنا، ها فيه هذا، فيه هذه la brosse، فيه السيشوار، وفيه هذا ال produit ما تحل والو، فيه ال produit هذا vitamine C. هذا ب 1400 كيما راكم تشوفوا، 1450 الف. هذا بلا شحال قلنا. هذه la brosse هذه خاوتنا، هذه الدور، هذه اي الدور، حلي تشوف هذه بلا، هذه الدور. اصبر لي تشوف، روح لي تشوف من هي باه نجي تاع vapeur هذيك ما بين تاع خاوتنا. دخلتنا هذه اللي سقسيتو عليها تاع ال vapeur، هذه تاع القش، ربي يبارك، تحفة تحفة ما شاء الله، qualité من المليحه، قوة قوة ما شاء الله، قوة هذه خاوتنا. هذه ما عندناش منها بزاف، كاين ست حبات ولا خمسه. هذه راهي غير ب 500، راهي غير ب 500 خاوتنا، qualité مليحة جربناها ومولاها قال لك ادي بال garantie، ما كاينش مشكل مره. هذه خاوتنا اي مش كيما Sonashi هذيك اللي الدور تاع 500 ومن هذه qualité ما خير. هذه غير ب 500 الف، غير ب 500 الف خاوتنا، ارواحوا ديو منها، بروفيتيو منها. وباذن الرحمن كانت دخلت منها quantité صغيره، واحد 2 jours ان شاء الله تدخل منها السبت باذن الرحمن تلقاو quantité كبيره. ها دخلتنا la roulette هذه، حلي تشوف هذه، هاي خاوتنا كيف تجي، حل تشوفها بلال وركب لي la brosse تاعها. هذه خاوتنا درنا لها شحال؟ 500 الف خاوتنا، هذه غير ب 500. هاي كيف تجي، فيها زوج هذه 500 الف، هذه 500 الف. جرب لي تشوف هذه خاوتنا 500، هذه ثاني ب 500، زيدوا ناكدوا لكم هذه غير ب 500 تاع الحديد هذا تاع ال vapeur خاوتنا غير ب 500 الف، 500 الف. la marque غير انزو، غير انزو خاوتنا، la marque هذه مليحة وصادقة وشيعه، هم يعرفوها تاع l'importation تاع la Chine، هي normalement يقولوا طاليان بصح تتخدم في la Chine. هذه راهي متوفرة غدا ان شاء الله. هذه ما على باليش كيف تخدم. شعل. هاي خاوتنا، هاي كيف. قالت لك البنات اللي في l'intérieur ليس لهن علاقة بالمعامله ولا في التجاره، كل وحده تعطيك سومه خلاف. اخت راكي غالطه في حسابك، بالك غلطتي في الحانوت. العمال تاعنا الله يبارك عندهم واحد عامين وما يشكروا فيهم، ما كانش بالك ساعة ساعة نكونوا مقصرين، يكون الغاشي ولا يكون التعب والله. المهم خاوتنا، هذه قلنا 500 الف، فيها la roulette صغيرة وفيها هذه غير ب 500 خاوتنا، غير ب 500 الف فقط. وشنو مازال؟ هذا ال pack هذا قلنا 1450، هذه 500، تاع الحديد تاع ال vapeur 500، كابا ب 140. ما نكثروش عليكم، ما نطولوش، يعطيكم الصحه. اللي راهم يشوفوا في ال live يبعثوا لصحاباتهم منا من يستفادوا معاهم. شكرا لكم على حسن المتابعة والاصغاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.